مخيمكم اسمه مخيم الدنماركي صح ولا لا؟ صح مزبوط. اسمه مخيم دنمارك ليش؟ لأنه العالم كله عايش برا. لأنه كله مسافر على الدنمارك. في عنا كتير ناس مسافرين على الدنمارك، على السويد، على أوروبا، يعني ألمانيا، بلجيكا. على طول لازم كل بيت من المخيم في حدا مسافر، مشان هيك سموه مخيم الدنمارك. اليوم هو اليوم العالمي للحوالات. نعم. شو بتحب تقول لكل المغتربين؟ بحب أقول للمغتربين إنه يكتروا مصاري، إنه يبعتوا كتير، لأنه إحنا بنعيش بحالة اقتصادية صعبة بهذا البلد. بقول لهم ابعتوا لنا ابعتوا لنا مصاري. بيوم عالم وغير يوم عالم، اللي قادر يساعد للموجود بالمخيم أكيد يساعده. كل مغترب عنده ناس موجودين بالمخيم أو بأي منطقة المفروض يساعده. أنت إلك حدا مسافر برا؟ إلي عمامي وعمات. إلي 3 أولاد. في إلي أخوي. إخوالي بس ما بيحاولوا لأختهم. عندي عن جديد صارت أختي الحمد لله رب العالمين، مكيف من وراها. بيحولوا لك مصاري؟ والله هن بيصرفوا علي لأن أنا مريضة خالتي. لا الحمد لله، خالي ببعت لأهلي وعمي ببعت لبيت جدي. دعم كتير مغير بحياتي، وأنا بتمنى من الكل إنه يكون عن جد عندنا هاي الحنية على اللي إلنا هون. إذا هول الأشخاص مش موجودين ونحن بالوضع الاقتصادي الصعب اليوم بلبنان، شو كان صار بالعالم؟ ما حدا كان قدر يعيش هلا. كان انتشر المجاعة أول شيء، كان صار في حالات فقر كتير بالبلد. بنصير عندنا عصابات وسرقات. ساعتها بدي اضطر اشتغل اكثر من شغله حتى اقدر اعيش. بيعرفوا أهل المخيم إنه هاد فقير وهذا هيك، انت فلان بجيبوهن بظروفي. في واحد عندنا مريض بالمخيم، بتصلوا اتصال واحد للناس المغتربين، كله بيساهم كله بيدفع.